مرحبا الجميع، كيفكم كلكم؟ اليوم عندنا هالسيارة الحلوة كتير، ميتسوبيشي لانسر اي اكس توربو اي اكس. توربو اي اكس اوكي، من 1983. فشكرا انك جيت اليوم رضا، حبيبي خليني اسوق سيارتك الحلوة. ولو يلا ليتس جو. ان شاء الله ما تطفي معنا. لا الستيرنج ويل شوي قاسي. هتلاقي شوف السيارة يعني بيورلي اولد سكول، يعني من عندك من الستيرنج ويل ما موجود، عندك من كل أنظمة الرفاهية والكومفورت ملغية. اكيد فانت عم تسوق هلا بيور اولد سكول. اكيد. تمام. هلا السيارة قد ايه في قوة؟ هلا السيارة يعني بتطلع 275 280 هورس باور باك ويل. اوكي. على يعني السيتنج اللي محطوطة هلا. على فكرة قوة الحصان عندك اياها بتكفي للوزن بالسيارة، يعني الصاروخ صارت صراحة ايه يعني عندك كل ما بتخفف الوزن كل ما بتاخذ القوة الأكثر، بس لا الأحصنة يعني مور ذان وات اي نيد. ايه. طيب رضا، احكينا شو عن قصة السيارة. والله وين اشتريتها؟ قصة السيارة قصتها كثير هيك لها قصة مميزة يعني. أنا اشتريت سيارة، يعني كنت عم دور على سيارة هيك عادية وبتاخذني من بوينت A لبوينت B ومالي بهالأمور كلها. فوالله رحت اشتريتها وكانت سيارة يعني بيس اوف كراب، عبارة عن حديد مصدي ومكسر مالي فيه. والله مدري كيف من أول ما شفت السيارة أغرمت بشكلها. ولا الشخص ما لك غير هالسيارة لحتى تلبي طلبك اللي بدك إياه، وأخذتها. وبعد فترة من الفترات اجى رفيقي قال لي انت بتعرف سيارتك لها هيستوري كتير كبير. قلت له وين؟ قال لي خذ هاللينكس وشوف باليابان شو عامله السيارة. فوالله اكتشفت ان السيارة هي اول اديشن للميتسوبيشي لانسر، واول اديشن للايفو اللي بلشوا فيه الايفوليوشن، كل الانجنز هي الرياضية. وبلشت اتعمق اكثر وعرفت ان السيارة كانت تشارك براليات كتير. وحبيت هذا البروجكت، قلت خلص انا بدي اعمل ريستوريشن وبلش فيه. وانت بلش فيه؟ اي سنة؟ والله بلشت فيه يمكن بال 2004. اوف زمان يعني. لا زمان. السيارة انت هلا غير انها سرفايفل لهلا السيارة كتير. الحمد لله يعني ضاينة معي ومتينة. اخذ معي قريب 9 شهور كلها ريستوريشن كامل، بس يعني مثل ما بيقولوا للعظم. انا ما عملت هيك بخ شو ما كان او على السريع او لا رجعت للاساس السياره. حلو. وجبت سياره من اليابان جروب بي رالي بيضة، واخذت معظم القطع والبرفورمانس والانجن وبلشنا نشتغل على السياره. سوري بس في اشارات السياره؟ فيها وين هدول؟ اوكي. ياباني لك بيور. خربطت طبعا المساحات. لا هون. اوكي. طب كمل قصة. فبتذكر حتى اجى لعندي شخص كبير بالعمر قال لي يا رضا انت يعني حرام اللي بتعمل هيك، شو 9 شهور تعمل سيارة؟ بس انا كان عندي هيك ايمان انه انا هالسيارة بدي ارجعها للفاليو تبعها. والله الحمد لله اشتغلنا البروجكت وما توقعت النتائج اللي حتطلع، وطلعت السيارة الحمد لله. جد يعني عم شوف قدامي السيارة رائعة، لونها نظيف، البادي طبعا نظيف. صحيح. الفينشنج طبعا نظيف، انه شوف في شوية هيك مثل ستيتشز صغار على الكرسي. تماما. بس عامة يعني السيارة ممتازة. صحيح. عن جد برافو عليك والله. يعني أنا بحب هيك ناس بيهتموا بالسيارات يعني بيعملوا هيك شغل نظيف. لا الحمد لله انا السيارة يعني بيعطيني فيها صراحة اكثر من حالي. اذا بدك الصدق بيعطيني بالسيارة اكثر من حالي، لانه يعني لازم بالاسبوع مرتين تنغسل. اكيد. ومن تحت وفوق ودائما كفرد، ما بتشوف الشمس باي وقت. فالحمد لله. وطبعا وقت انت بتشتغل صح وبترجع للحديد صح بيضاين معك صح. فهي الامور ساعدت كلها انه السياره تضل بنفس الفاليو والمينتنس تبعها يكون عالي. صح. قلنا رضا، حكينا عن الديزاين تبع السياره، حكينا عن الانتيريور، حكينا عن عامة عن السياره. تمام. بس حكينا اكثر عن البرفورمانس تبع السياره، يعني الموتور شو اسمه هيدا، وانت عملت شي سواب،
بالنسبه لك يعني اللي بس بالشغل عملته على الموتور نفسه؟ تمام. هلا شوف انا اخذت كل البارتس من أوكي. السياره اللي جبتها من اليابان، أوكي. اللي هي اوريدي كانت يعني لودد كجروب بي بالرالي بالبرفورمانس. إيه. بس اللي انا ضفته وزدته ازود انه كثير في بارتس عملت لها مثل يعني تجديد او انها ابجريد. فمثلا عندنا الانجكتورز اللي هي البخاخات، مثلا حاطط من الايفو 5 to 6 لانه بدك فيول اكثر. عندك الفيول بامب مثلا السياره عليها 2 بوش مرسيدس 600 طرمتين مرسيدس 600 اللي تقدر تودي لك الفيول لهالانجن اللي بده اياه. الانجن هو 4G63 معروف بالجابانيز موتورز او بالجي دي ام. هو من اول الانجنز اللي كان فيه توربو من الثمانينات، وهو لهلا بده يستخدم بكل انواع الايفو طبعا بالابجريدز على كل سنه. بس ككتله انجن وكنظام الفيولينج اللي فيه ونظام الهورس باور هو نفسه بالضبط. فعملت شوي تونز على الانجن من جوا، بين بسطونات، بين ميال، بين السيت اب للانجن، دارات التوربو. حبيت خلي السياره فيها تورك قوي وسريع مشان يعني بلحظتها بتاخذ. ايوه يعني انت هلا مثل ما انك شايف على 600 ار بي ام بتاخذ عزم السياره كله، ما بدك تنتظر تعمل لود او تعمل لاك. وهي هذا الشيء اللي بيصير. زائد انه وقت بين الجيرين انت حبيت تغير رايك وتاخذ باور اكثر، البريشر لسه محصور. ففي كثير جيمز عاملها جوا هيك تريكس بقلب الانجن اعطيتنا هالبرفورمانس. بس بشكل عام البريك سيستم ابجريدد من النوع القديم يلي هو يمكن بتلاقيه بالسيارات الامريكي، عباره عن قطعتين حديد وبيناتهم البريك بيفتح بالضبط مثل البيك ابس تماما. نفس نظام البيك اب هذا كله تغير. هلا صار كله ديسك بريك ومهوى، فيه كولينج لجوا. زائد عندك السسبنشن للسياره سوموتومو من اليابان اس جدا مثل ما انك شايف عم ننط كلياتنا. عندك بعدين الديفرنشال هو حكينا عليه قبل LSD اوتو بلوك. هذا كامل بيجي قطعه واحده بيعطيك القوه للتو ويلز مع بعض. شو القياس تبع الدوائر عندك اياه؟ عندنا القياس التايرز قصدك القدام والورا. شو قدام؟ هلا نحن عاملين قياسين، قدام 195 اوكي وورا 225 مشان الجريب يكون اكثر. بخصوص الديفرنشال الاوتو بلوك LSD فلازم يكون عندك وايد تايرز، ثبات اكثر على الارض. زائد يعني بدك تعمل سلايد يمين شمال يكون عندك تقدر تتحكم اكثر بالسياره. صح تمام. فمثل ما خبرتك البرفورمانس هو مدروس لهالقوه ولهالسرعه ولهالشكل السياره. يعني ما زدت السياره بقوه خارقه مشان ما يصير يعني انسيف، ولا انك ما في باور بالاخير. طبعا السياره كلياتها مجهزه بجراج ربيع الزبداني مشهور يعني. ما وين المحل؟ بسوريا بدمشق. حلو. هو مختص بالتونينج لهالانجنز وهالسيارات وتعديل، وبينادي السيارات السوري يعني. هو مثل خبير لكل السيارات. فهذا الشيء كثير ساعدني وخبرته هو بهالامور. والله عمل لك شغل كثير. لا هو كان يعني بيسابق وله مراتب قويه يعني. مش هيك؟ وهو اختصاص باك ويل. يعني حتى انا السياره الكل قال لي اعملها 4 ويل او خذ باور اكثر، قلت لهم لا انا حاترك السياره. بحب السلايدنج، بحب يعني هذا الاوتو بلوك له شعور حلو مثل ما انك شايف. انت بتسوقه تحس كل باور السياره عم يعطيك اياه. صح. بس في علة صغيرة بالسيارة اللي الجير شوي قاسي. يعني مرات عم بتلبك. صحيح. لما عم بحط الجير عم بيعلق معي شوي. صحيح. هلا هي ممكن تتزبط بس اذا غيرت نوع الجيرز. يعني اذا جبت جير ثاني. هلا في كثير شركات حديثه بتعمل لك نفس البادي تبع الجير اللي هو 83 توربو بس من جوا كلياته نيولي مثل ما هلا اللي شيء. فبيكون انعم، بيكون اطرى، بيكون جنازير جوا ما لها مسننات بتعرف قديمه.
اي بس يعني كل واحد حسب شو بفضل. انا اذا ما حسيت انك عم تصارع لحتى تاخذ الجير لازم تكون رجاله يعني. لا يعني بدك هيك بدك تتعذب انه شو تسوق سياره هيك عادي يجي لك الجير. لا بدك انت تروح تحس عليه وبس تحط الجير يعني بالمكان الصح وتكون عم تسابق وينزل بنفس المكان. بتحس بشعور انه يعني انت يو اتشيف القوه اللي بدك اياها اجت بمكانها. صح فهذا شيء حلو. بس لا صح في كثير نقط فيني اعدلها. بس يعني هلا حاليا انا مخلي السياره مان صوت التيربو شيء روعه والله شيء روعه مان. اوف قاسي شوي بس اللفه تبعها شوي مش مو قصيره. لا مش قصيره. لا مو قصيره. المشكله قصيره بدك هيدروليك او كهرباء، لانه اذا قصيره بهيك سياره فورا تعمل سلايد. هي المشكله. فبدك تكون معك سيستم هيدروليك. عندي سؤال. تفضل. الار بي ام ما بيشتغل ولا هو عم يعلق؟ لا الار بي ام بيشتغل وما بيشتغل. طيب ايه هلا لانه بس يعني شوي غريبه بس تفتح المراوح بيصير في فرق. طب حتظبطه يعني؟ ايه طبعا. لا هلا شو اللي بيصير لانه المراوح نيو اوكي والسيستم على 83 فانت في عندك فرق 15 سنه جنريشن بالكهرباء لورا. يعني هلا مثلا بتشوف عندك ساعه البوست اوكي هون هي عباره عن ماينس بلس ما في رقم. عشان هيك انا مركب ساعه بوست ثاني لحتى اعرف قديش الديجيتال فك. هلا ترجع للريستوريشن كمان لوقتنا الحالي هذا يلي بيصير. فطبيعي هيك. اهم شيء عندك انت الحراره وضغط اكيد الحراره تبع الانجن والبريشر تبع التيربو. صح. واو بس هي رهيبه الباك بريشر يعني مش كثير عاليه ولا كثير واطيه. يعني صوتها مش مزعج. فهمت علي؟ تسمعهم يعني تستلذ فيه. حتى اللي برا بيسمعوا خصوصي بس تكون بسرعه عاليه. هو بيسمع الباك بريشر عم ينكب. صح بس ما في اي شيء يلغي الصوت مثلا اكزوست عالي او شيء. زائد الحديد. السياره كلها حديد يعني ما في اي شيء بلاستيك. فهذا بيعطيك كمان رنه. الباك بريشر احلى. تعرف انه ممكن اعيدها هي كثير مرات باليوم وما فيني ازهق منها. صحيح عن جد بتسلي كثير. انا ديلي درايف السياره حتى كمان ديلي درايف. انت شفت قديش قاسيه. هلا شوف بعطيك شغله اذا كنت اكل احسن من 7 اب بالفايبريشن اللي بتصير والامور كلها بتريح. بس احيانا شوي بتتعب الظهر بس اتس اوكي. يعني اللي بيعشق هيك سيارات بده عنده صبر. ايه بده يكون صبر يعني ساكرفايس. شفت السبين؟ متعب كل ما بيعمل الصوت ما بعرف هيك بتلاقي نوع من النبره بدي اضحك. صحيح بس بعدين بتحس انت متحكم بالسياره. بتحس السياره اللي بدك اياه بتعطيك اياه. يعني ما صراحه سواقتها مو سهله. وانت يعني انت الرقم يمكن 8 يلي ساق السياره. انا السياره عندي كثير ليمتد ناس تسوقها يعني قلال اللي سواها ولا انا ولا صاحبي. يعني قلال الناس يلي ساقتها لانه ما كنت حدا بيعرف يتعامل معها. فكتير مثلا كنت وقت انقلها من مكان لمكان تبع الريكفري قال له لا انا اللي بنزل انا اللي بطلع انا اللي ايوه بيتعذبوا فيها. فورا بتنط فورا بتنطر. بس انت ما شاء الله عليك مازال هلا دعست فيها فيعني تسلم. لا كيف رايك؟ ايه لا ممتاز. لا حلو لا بده يروح الضغط. بده يطلع الضغط. وين بده ينكب. هلو الناس عم تتعجب شو عم يصير. شو هالاصوات. اعطي اللود.
الثاني. يلا ولا بدي اعبيها؟ يلا كبي بقى. ايوه بلشت. حلو. يلا بكفينا اليوم. خليني افرجيك هلا يلا لحظة بس وقف هون. اوكي رضا، السيارة روعة حبيبي. اسم الله، الله يخليك. عجبتني كتير، يعني تعتبر نوعا من لعبة. صحيح. حلوة كتير. تحس بالميكانيك الحقيقي فيه. بالضبط. ستيرنج ويل، جير، كلاتش، تيربو، هو موتور بس وفريمات ايوه وتشاسي ودواليب. ايوه وكمان شو دفع وراني. ايوه يعني يعني ما عاد بدك اكثر من هيك. يعني الباكج كله موجود. فهمت علي؟ صحيح. تسلم رضا حبيبي. عزبتك اليوم، حبيبي جيت لهون. انبسطنا فيك. لا ولا شكرا خليتني سوق سيارتك. بعرف ان انت لا. انا عم بسوق خايف على سيارتك كل شيء بس. لا انا حبيت انك انت عم تسوقها باستمتاع، وهذا دليل انك يعني حابب شو بتعمل. في ناس يعني كثير بتعمل ريفيوز ليحكي مواصفات بتكون كثير هيك صف حكي. لا هون انت حسيت باللي سقته باللي عملته، وانا كثير انبسطت بالتور اللي عملناها. يلا تسلموا شباب. ان شاء الله عجبتكم الحلقه اليوم، وخذوا بالكم من حالكم، وبنشوفكم المره الجايه. بيس. سلام.